محرم وخلص، خل اخابر الشباب على مود نقعد لنا قعدة زينة نتونس. هذا حسين. الو الو، شلونك حبيبي، شو اخبارك؟ تمام، وانت شلونك؟ الحمد لله تمام. اقول لك محرم وخلص، محرم وخلص وشنو يعني؟ نريد نقعد لنا قعدة زينة اليوم. اي والله، تعال شوي بعد خل نلعب بوج ونجيب لنا رقيله وياك. اي ماشي، وضيف لنا بنيه على مود تحلى. هلا هلا انتوا تردون تجيبون بنات تعرفت تشاتي. مو تدلل، انا شوي بعد اخابرك وتعال علينا. اي ماشي حبي، بعد شوي اجيب لنا رقيله واجيك. انت من كل عقلك عليك تروح انا موجود. يا ابويا شوف انت تعرفت تشاتي. اكيد حسين متواعد ويا حبيبته. يا ابويا اشوي. اكيد حسين يريد يبوس حبيبته. يا ابويا اشوي. حسين كتب روحه. يا ابويا اشوي. حسين لزموه ويا حبيبته فضحنا. يا ابويا اشوي. ويقول شنو هو، والله خبلتني. يا ابويا اشوي. يا ابويا والله. بس قل لي شو هو، يلا احكي. شايف احكيهن؟ ايش بيه احكي. كل يوم يريد يا ريت يقعد وين يقعد؟ وين جماعته؟ ايه وشنو احكي؟ طعمه ما ترى. بويا حتى عيونه راح يتفتحن، قل لي شنو؟ حسين يريد يشرب عرق ويجيب بنات بالليل. معقول حسين هيك يسويها؟ روح شوفه. دبين الصونده. وين اسالي؟ هذا فين؟ ويبدا اروح يا جماعتي. تعال. وبرافو عليك وتحياتي، لازم اعمل لك تمثال، انسان طيب زي حالاتي، ليه وصلته لأسوأ حال.